بنورنا الدنيا وننشر في الفضاء أملا ونعلي عزم همتنا فمن طلب العلا وصل. لئن شكرتم لأزيدنكم لكن كفرهم غالها. مختوم باللام. لم يكن له في الدنيا مثل وفي رسالته شأن عظيم قد جاء بالهدى والنور المبين فصار لكل المؤمنين حبيب. مختوم بالباء. بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله. مختوم باللام. لذة الإيمان عند المؤمنين قل أن يدركها عبد ذليل مسلم مستسلم للطامعين آزري حاد عن دين الخليل. مختوم باللام. ليس الجمال بأثواب تزيننا إن الجمال جمال العلم والأدب ليس اليتيم قد مات والده بل اليتيم يتيم العلم والأدب. مختوم بالباء. قال الشافعي رحمه الله تعالى بسل مات أرسطاليس أفلاطون مفلوجا ولقمان بسرسام وجالينوس مبطونا. مختوم بالنون. نزيف نضاء السكر إلا ارتجاجه إذا كل عنها الخصر حملها الردفاء. مختوم بالفاء. فما رأينا مثلك في الوجود فجميع الناس ليسوا كالفرود. مختوم بالدال. دع الأيام تفعل ما تشاء واتب نفسا إذا حكم القضاء. مختوم بالهمزة. قال علي المرتضى رضي الله تعالى عنه قال إن الفتى من يقول ها أنا ذا وليس الفتى من يقول كان أبي. مختوم بالباء. به تحلى وبه تباهى وبز في الفصاحة الأشباه. مختوم بالها. هذا كلام الواحد الخلاق في دفتيه مكارم الأخلاق هذا كتاب الله نور ساطع متلألئ كالكوكب البراق. مختوم بالقاف. قل لمن الدنيا تنافسها هل أبقت الدنيا لمن قبلك. مختوم بالكلام. كالزهر في ترف والبدر في شرف والبحر في كرم والدهر في همم. مختوم بالميم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مختوم بالميم. قال حسان بن ثابت رضي الله تعالى عنه قال ما إن مدحت محمدا بمقالتي ولكن مدحت مقالتي بمحمد. مختوم بالدال. دعاني إلى المجد الذي كنت آملا فلم يك لي عن دعوة المجد إبطاء. مختوم بالهمزة. إذا اشتدت بك البلوى ففكر في ألم نشرح فعسر بين يسرين إذا فكرته فافرح. مختوم بالحاء. حمدت حمدا حامدا وحميدا رعاية شكره دهرا مديدا. مختوم بالدال. داويت كل محطم فشفيته ونسيت داء في الضلوع دفينا. مختوم بالنون.
نفسي فداء لرسول الله ما حيت والعرب تشهد أنه خير من مشى مختوم بالشين. شكوت إلى وكيع سوء حفظي فأرشدني إلى ترك المعاصي مختوم بالصاد. صال الدلال بقدها المياس الله أكبر يا قلوب الناس مختوم بالسين. سبقنا إلى الدنيا فلو عاش أهلها منعنا به من جيئة وذهوب مختوم بالباء. بك نقتدي يا أفضل الرسل بك نقتدي في قول وعمل بك نقتدي في صدق منهجنا في الحق نعلنه بلا وجل بك نقتدي في الخير نفعله ومكارم الأخلاق والمثل بك نقتدي في السر والعلن في طاعة الرحمن ذي المنن بك نقتدي فيما نواجهه من شدة الأحداث والحزن بك نقتدي في كل نازلة في كل ما نخشى من الفتن مختوم بالنون. نعيب زماننا والعيب فينا وما لزماننا عيب سوانا مختوم بالنون. ناظر أهل الفضل وتأدب فالعلم زينة من له أدب مختوم بالباء. قال الشافعي رحمه الله بقدر الكد تكتسب المعالي ومن طلب العلا سهر الليالي مختوم باللام. قال أمير الشعراء أحمد شوقي رحمه الله تعالى لو يستطيع كرام مصر كرامة لمحمد بقلوبهم ضمدوك مختوم بالكاف. كأن الردى عاد على كل ماجد إذا لم يعوذ مجده بعيوبي مختوم بالباء. بالواجب التمس الحقوق وخاب من طلب الحقوق بواجب متروك مختوم بالكاف. كل العداوة قد ترجى مودتها إلا العداوة من عاداك من حسدي مختوم بالدال. دل نفسك على الخير أن ترشدا واغتنم الفرصة قبل أن تندم مختوم بالميم. محمد رسول الله الذي منه النور في قلبه أشرقا مفاتح الرحمة في كل لمحة منه في الأرض للناس تفجر مختوم بالراء. قال أمير الشعراء أحمد شوقي رحمه الله تعالى رب لسان جمع الأقوام وكان كالجنس لهم قواما مختوم بالميم. من للقوافي بعد حسان وابنه ومن للمثاني بعد زيد بن ثابت مختوم بالتاء. توكلت في رزقي على الله خالقي وأيقنت أن الله لا شك رازقي مختوم بالقاف. قد شرف الله أرضا أنت ساكنها وشرف الناس إذ سواك إنسانا مختوم بالنون. نشر حبيبي على رباه وصفرتي فوق وجنتيه مختوم بالياء. يا خادع البخلاء في أموالهم هيهات تضرب في حديد بارد مختوم بالدال. دعوت همدان وأدعو حميرا لو أن عندي يوم حربي جعفرا مختوم بالراء. رأيت الناس قد مالوا إلى من عنده مال ومن لا عنده مال فعنه الناس قد مالوا مختوم باللام.
لك الحمد حمدا نستلذ به ذكرا وإن كنت لا أحصي ثناء ولا شكرا لك الحمد حمدا طيبا يملأ السماء وأقطارها والأرض والبر والبحر مختوم من راء. رسول الله للقلوب شفاء وفي هديك النور للدنيا بقاء مختوم بالهمزة. أمير الخلق في خلق ودين أتى بالوحي والخبر اليقين بأن الله ليس له شريك ولا زوج تتوق إلى البنين إذا ما شاء يخلق أي شيء يكون الأمر في كاف ونون لقد خلق السماء وما تلاها وأحكمها بإتقان رصين مختوم من نون. نيران قلبي في اشتعال من خوف ربي ذي الجلال فارحم وسامح يا كريم واغفر ذنوبا كالجبال مختوم باللام. لو كان حبك صادقا لأطعته إن المحب لمن يحب يطيع مختوم بالعين. عز الإيمان في قلبي فاتبعته وعملت به في كل حياتي في الدنيا مختوم بالياء. يا منزل المعاش على الناس والمواشي والأفراح في العشاش من الطعم والرياش مختوم بالشين. شق له من اسمه كي يجله فذو العرش محمود وهذا محمد مختوم بالدال. دخل الزمان بنا وفرق بيننا إن الزمان مفرق الأحباب مختوم بالباء. قال الشافعي رحمه الله تعالى بيني وبين الله أشكو فاقتي حقيقا فإن الله بالحال أعلم مختوم بالميم. ما في المقام لذي عقل وذي أدب من راحة فدع الأوطان واغترب مختوم بالباء. قال الشافعي رحمه الله تعالى بموقف ذل دون عزتك العظمى بمخفي سر لا أحيط به علما مختوم بالميم. قال أمير الشعراء أحمد شوقي رحمه الله ما كان في ماضي الزمان محرما للناس في هذا الزمان مباح فالفتك فن والخداع سياسة وغني اللصوص براعة ونجاح مختوم بالحاء. حقا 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 صدقا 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 إن الدنيا قد غرتنا واستهوتنا واستلهتنا يا ابن الدنيا مهلا مهلا زن ما يأتي وزنا وزنا مختوم بالنون. نصيبك مما تجمع الدهر كله رداءان تلوى فيهما وحنوط مختوم بالطاء. طيف ألم بذي سلم بعد الأتعتم يطوي الأكم مختوم بالميم. من نزلت بساحته المنايا فلا أرض تقيه ولا سماء مختوم بالهمزة. أتم الله نعمته عليكم أتم الله نعمته عليكم وزاد الله ملككم تماما مختوم بالميم. مقام المصطفى أعلى مقام هنالك عند خلاق الأنام ختام الأنبياء أتى بشيرا
جديرا بالنبوة والختام مختوم بالميم. محمد أشرف الأعراب والعجم محمد خير من يمشي على قدم مختوم بالميم. من يدق الدنيا فإني طعمتها وسيق إلينا عذبها وعذابها مختوم بالباء. قال الشافعي رحمه الله تعالى بلساني هل أصيب وصفها يا لها نور الحياة يا لها مختوم بالهاء. مختوم باللام. لك الحمد يا من فضله متواتر ويا من له جود عميم وغامر لك الحمد مني فاقبل الحمد إنني لجودك والإحسان والفضل ذاكر مختوم بالراء. رأيت الناس قد ذهبوا إلى من عنده ذهب ومن لا عنده ذهب فعنه الناس قد ذهبوا مختوم بالباء. بنيان قطب الملك والرياسة داهية الأمور والسياسة مختوم بالسين. سلام على الدنيا إذا لم يكن بها صديق صدوق صادق الوعد منصفا مختوم بالفاء. يقول الإمام الشافعي رحمه الله تعالى فقيها وصوفيا فكن ليس واحدا فإني وحق الله إياك أنصح فذلك قاس لم يذق قلبه تقى وهذا جهول كيف ذو الجهل يصلح مختوم بالحاء. حسنت النفس في قلبي في دين سليم حكمة تستحق النجاح في تحقيق الإيمان مختوم بالنون. ناداك ربك يا حبيبي واصطفاك وأنزل القرآن فيك ليهدي الأمم مختوم بالميم. قال الشاعر المتنبي مضت الدهور وما أتينا بمثله ولقد أتى فعجزنا عن نذرائه مختوم بالهمزة. أنت الذي علمتنا ورحمتنا وجعلتنا من أمة القرآن وأفضت منا في القلوب محبة والعطف منك برحمة وحنان فلك المحامد والمدائح كلها بخواطري وجوارحي وجناني مختوم من نون. نبينا شرف للناس كلهم وفي قدمه تفجر السماء مختوم بالهمزة. إلهي على صراطك قد يممت إقبالي فأنت مولاي في حل وترحالي مختوم باللام. لم يطعم الناس إلا في موائدكم علما شهيا وتهذيبا وعرفانا في شأنكم أرسل الله الكتاب فأصبحتم بنعمته إخوانا مختوم بالنون. نديمي لا عدمتك من نديمي أدرها في دجى الليل البهيم مختوم بالميم. ما بهم حاجة إلى السيف قوم من حديد يساغ فيهم شباب مختوم بالباء. بأي فؤاد جئتها في مكانها من الدهر لم تخطي عزائمك الدهر مختوم بالراء. رضينا قسمة الجبار فينا لنا علم وللأعداء مال مختوم باللام. قال أمير الشعراء أحمد شوقي رحمه الله تعالى لا تسمعوا للمرجفين وجهلهم فمصيبة الإسلام من جهاله مختوم باللام. لما تكلم في غزوة أحد حمل المؤمنين على النجاح قال لهم في قائله صبر
فجاءته النصرة من الله مختوم بالهاء. هذا رسول الله كالبدر بيننا به كشف الله لعدا بالتناكس مختوم بالسين. سرورك في الدنيا غرور وحسرة وعيشك في الدنيا محال وباطل مختوم باللام. قال أمير الشعراء أحمد شوقي رحمه الله تعالى: لرأيت الزمان حين تعدى حمل السهل ما يدك الجبال مختوم باللام. لغة حباها الله حرفا خالدا فتضوعت عبقا على الأكوان وتلألأت بالضاد تشمخ عزة وتسيل شهدا في فم الأزمان. هام الفؤاد بروضها الريان أسمى اللغات ربيبة القرآن مختوم بالنون. نهارك هائم وليلك نائم كذلك بالدنيا تعيش البهائم مختوم بالميم. قال الشاعر حسان بن ثابت رضي الله عنه: محمد بشر لا كالبشر هو كالياقوت بين الحجر مختوم بالراء. قال أمير الشعراء أحمد شوقي رحمه الله تعالى: روى ظله عن شباب الزمان رفيف الحواشي ويخضالها مختوم باللام. لست أبالي حين أقتل مسلما على أي جنب كان في الله مصرعي مختوم بالعين. عجيب تركك الدنيا سقيما وكنت النحل تملأها شفاء مختوم بالهمزة. إنما الدنيا حميد وأياديه الجسام وإنما على الدنيا حميد فأياديه الجسام مختوم بالميم. من يعيد إلى الأمة مجدها ويعيد النور إلى عهدها من ينير الدروب إذا أظلمت ويجمع شتاتا قد ضاع شملها بالعلم والعمل نبني صرحها وبالإخلاص نسقي أرضها مختوم بالضاد. ضربنا غوات الناس أنه تكرما ولما رأوا كست السبيل بل الهدى مختوم بالدال. داني منال الصفح منال الرضا داني رحاب الفضل داني الظلال مختوم باللام. ليس البلية في أيامنا عجبا بل السلامة فيها أعجب العجب مختوم بالباء. برئ العباد من الشرائع كلها إن كان قتل النفس مما يرفع مختوم بالعين. علموا الأبناء وهو خير الميراث وهو تاج يتزين به كل راس مختوم بالسين. سعى رجال فنالوا قدر سعيه ولم يأت رزق بلا سعي ولا بالطلب مختوم بالباء. بحر الهدى والعلم إلا أنه صفو من الأكدار عذب المشرب مختوم بالباء. بناه رسول العالمين محمد شفيع الورى بر يجود ويرحم مختوم بالميم. محمد باسط المعروف جامعة محمد صاحب الإحسان والكرم مختوم بالميم. ما كل ذي لب بمؤتيك نصحه ولا كل مؤت نصحه بلبيب مختوم بالباء. قال أمير الشعراء أحمد شوقي رحمه الله: بصيفك يعلو الحق والحق أغلب
ينصر دين الله أيان يضرب مختوم بالباء. بسياسة لا تقف العقول كليلة لا تستطيع لكنهها إدراكا مختوم بالكاف. كل بملح الجريش خبز الشعير واعتقب للنجاة ظهر البعير مختوم بالراء.